السلام عليكم، وياكم عبد الله صلاح الشامسي. اولا حاب اشكر شيوخنا لتوفير افضل المستشفيات. انا كنت اعاني ما كنت اقدر انام لان كان عندي انحراف الخشم ولحميه واختناق في التنفس، ما كنت اقدر اتنفس. كنت اقوم كل نص ساعه تقريبا لما انام، وما كنت اقدر اكمل يومي لان احس اني تعبان بعد ما اقوم من النوم. والحمد لله بعد ما زرت دكتور محمد جبر في مستشفى ميدكير دبي سوينا العمليه، والحمد لله انا الحين بافضل حال واقدر انام وانا مرتاح. رجعني المريض عبد الله على عيادتي بمستشفى ميدكير دبي لشكوى الشخير واللي تطور عنده لانقطاع النفس اثناء النوم او الاختناق اثناء النوم. الشخير مشكله اجتماعيه، لكن انقطاع النفس اثناء النوم هو عباره عن مشكله مرضيه ومرضيه خطيره كمان. الفحص تبين انه عنده انسداد بالانف وانسداد بالبلعوم. الحل كان هو عباره عن الحل الجراحي. الحمد لله العمليه سرت بشكل كثير كويس. المريض تخرج ثاني يوم ولمس هلا النتيجه الكويسه للعمليه، وهلا صار في يتنفس بشكل كويس وينام بشكل كويس، والحمد لله تجنب المخاطر انقطاع نفس النوم اللي هو ارتفاع الضغط والدم.